عندي ابن خالتي اخوه هذا صادق، الله شاهد هسه ما ندري قبره وين راح. جاب شو اسمه مالته ثارمينه بالمثرة، لا جاهل عنده لا هاي، استوى متزوج. هو من انسان كان عندهم تكاكين بالشوق زيهم، يبيعون كرزات وهاي. وانا هم من هناك سافرت من يومهم، كظوني غادي الامن بغداد. ومن كظونا اكو سبب شردنا من عنده هنا، انحبسنا بال70. عندي اخويا ويا ام هذولا رايح، هم سافروا. فمن سافروا اكو صارت طلبيات، قاموا يروحون لايران بال70 هيك قريب ال80. امي راحت، اختي راحت. وبعدين من اجوا قال لامي، قال لها شوي شوي اجر الولد واجلب يومين. انا بعد ما سوانا طلبيه انطوا عليها قبول ببغداد، ما يدرون احنا شهادة جنسية ما عندنا. فمن انطونا قبول شوي شوي سربت للكوت، الامن مال الكوت افتهم، قام يوميا يدز علينا. كنا ثلاث اخوان، ياخذنا ويجيبنا، ياخذنا ويجيبنا. اخر شيء انا واخويا شردنا لبغداد. فمن بغداد كضونا وين؟ بالشورجه، بالدكان مال خالي ولد خالتي، عندهم غادي يبيعون كرزات وهاي. من كضونا خذونا للامن، الامن امن بغداد يقولوا له، بساحة مظفر. خذونا ليغاد. فمن خذونا من هناك وسفرونا، حتى امنا من كضونا عمينا على بيت خالتي، امنا جبناهم ويانا، هذا ابن خالتي صالح.